بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بيكم وحلقه جديده وبرنامجكم غير نضارتك. معاكم محمد جميل، والنهارده هنتكلم عن موضوع ابتدى يمس ناس كتيره جدا، ابتدى يلمس ناس كتيره جدا، وهو موضوع الضيق او الخنقه. ايه هو الضيق؟ هو شعور بيخلي الانسان ما يقدرش يعمل الحاجات اللي كان متعود عليها او مش عايز يعملها، بيخليه مكشر، بيخليه حالته العصبيه مش كويسه، بيرجع ليه عدة مشاكل، حاجات نفسية، حاجات عصبية، حاجات جسمانية، حاجات بيئية، حاجات مادية. كل دي بتأثر عليه وتخليه يحس بالضيق أو الخنقة. نيجي مثلا للحاجات النفسية، نفسيتي متضايقة من حاجة معينة فابتديت أقفل منها، مش عايز أعملها ومش حابب أعملها ومش هعملها. طب نعمل إيه عشان نعدي الحتة دي؟ هنقول في آخر الفيديو. نيجي حاجات جسديه، جسدي مش قادر يتحرك، يعني جسمي خلاص ما بقاش قادر يتحرك، ما بقاش عايز يعمل اللي كان بيعمله، ما بقاش راضي يطوعني في اللي انا بعمله. انا كنت بقدر انزل امشي كل يوم ساعه او نص ساعه، مش عايز ينزل، ماليش مزاج. وصل الموضوع ان جسمي بقى بيتكسر لما بنزل اتحرك. طيب موضوع مالي، الكلام ده كله بيأثر. موضوع مالي يعني انا عليا ضغوط ماليه كتير قوي ومش قادر اوفيها. ده كله بيعمل معايا ايه؟ ده بيعمل عليا ضغط، بيخليني مضغوط نفسيا، مضغوط عصبيا، مضغوط ماليا، مضغوط. طب نحلها ازاي؟ لو انا مضغوط نفسيا، ابتدي اشوف ايه الحاجه اللي ضغط عليا نفسيا واغيرها. يعني انا مضغوط نفسيا من شغلي، ليه؟ عشان انا الناس كلها عماله تحط عليا في الشغل والناس كلها بتشغلني. لا، انا ابتدي اشتغل الحاجه المتاحه ليا. انا عندي 10 حاجات النهارده وقته يخلص 5 حاجات، يبقى انا هعمل النهارده 5 حاجات. لو بقت الحاجات دي 20، هم ال5 حاجات مش هيزيدوا. لو بقت الحاجات دي 100، هم ال5 حاجات اللي بعملهم مش هيزيدوا. في نفس الوقت ما اقصرش في شغلي، يعني انا شغلي يسمح ان انا اعمل 6، يبقى انا اعمل 6، ما اعملش 5. اعمل اللي انا اقدر اعمله بس، ما ازودش على نفسي. جسمي تعبان، اضغط على نفسي شويه. انا جسمي تعبان من المشي النهارده، طب بلاش امشي الناحيه دي، اروح امشي في حته ثانيه خالص، اغير المكان اللي انا بمشي فيه، اغير المكان اللي انا بمارس فيه عملي. تعبان من زهقان مثلا من البيت وضغط العيال والزحمه والدوشه والكلام ده كله، ابتدي اتعامل مع عيالي، اخدهم افسحهم في مره في حته بره، فاخلي ان هم العيال بتفرغ الضغط اللي عندها في الشارع، في اي لعبه، في الملاهي، في المراجيح، في ايا كان، في اي حته. عليا ضغوط ماديه، المدارس ودخلت المدارس طبعا كلنا عارفينها. ضغطة المدارس عليا دلوقتي، انا مطلوب مني ان انا ادفع مبلغ معين وده ضاغط عليا، هيخليني مش هعرف اعيش. طب ما نفكر فكر تاني خالص، ما تحاول تفكر بره الصندوق. انت ليه ضاغط نفسك في المدرسه دي؟ اصل المستوى الاجتماعي ده يحتم عليا كده. طب احنا دلوقتي المستوى الاجتماعي بيحتم علينا حاجات معينه، بس انا طاقتي مش قادره تيجي في المستوى الاجتماعي ده، انا مش قادر اعيش في المستوى الاجتماعي ده. يبقى انا اصبحت انا بعيش في مستوى اجتماعي اعلى من المستوى الاجتماعي بتاعي اصلا. فانا محتاج ان انا انزل بالمستوى الاجتماعي عشان اوصل للمستوى اللي انا اقدر اعيش فيه. زي ايه؟ يعني انا مثلا المدرسه اهي، طب انا المفروض انزل مدرسه ثانيه، بس البيئه هتبقى وحشه. طب البيئه هتبقى وحشه، ناخد بالنا من نقطه صغيره قوي، ان زي ما المستوى المادي اتضغط عليك، يعني زي ما انت مضغوط ماديا، كل اللي في مستواك المادي اصبح مضغوط ماديا. كل اللي في المستوى اللي اعلى منك اصبح مضغوط ماديا، كل في المستوى اللي اقل منك اصبح مضغوط ماديا. يعني انت لو انت مش قادر تدفع المدرسه ام جنيه، هتبتدي تدور على المدرسه اللي بنص. في نفس الوقت اللي كان بيدفع 2 جنيه هينزل المدرسه ام جنيه. في نفس الوقت اللي كان بيدفع نص هينزل المدرسه ام ربع. فهتلاقي نفسك المستوى البيئي بالنسبه لك او المحيط بيك مش هيأثر كتير، لان انت بتتكلم في نفس المستوى المحيط بيك، او في نفس المستوى اللي يتحمله، او نفس طاقتك، اللي الناس كلها اللي تقدر تحمل طاقتك في نفس مستواك. اهم حاجه في الموضوع كله عشان اتخلص من الخنقه ومن الضيق، اقرب من ربنا سبحانه وتعالى، اصلي ركعتين في جوف الليل وادعي له يا رب قدرني، يا رب اعني، يا رب ساعدني، واتخلص من مدخل الضغط، من سبب الضغط. ضغط نفسي، ضغط جسدي، ضغط مالي، ضغط بيئي. ضغط بيئه، انا البيئه اللي انا عايش فيها بتحتم عليا ان انا ابقى راكب العربيه الفلانيه. لا، مفيش حاجه تحتم عليك حاجه. امشي بعربيتك وخليك واثق من نفسك، انا هعيش بالبيئه دي، انا عايش في الشقه دي ومستوايا كده، واللي عاجبه على كده اهلا وسهلا، واللي مش عاجبه مش عاجبه. ما تضغطش على نفسك عشان حد، ما
بوظت حالتك النفسيه وحالتك العصبيه، وضغطك ده هيأثر على مستقبلك وعلى عيالك وعلى طريقه تعاملك مع عيالك وطريقه تعاملك مع مراتك عشان حد. مفيش حد يستاهل. خلي دايما بصتك لنفسك، خلي دايما اي حاجه تسبب لك ضغط تخلص منها، غيرها، اعمل اي حاجه عشان تغير الكلام ده كله، بحيث ان انت تعيش رايق البال ومازالك مستريح. لان لما يتروق بالك هتتعامل مع عيالك كويس، هتتعامل مع مراتك كويس، هتتعامل في حياتك كويس، هتعيش حياه كويسه، هتعيش حياه سعيده، هتعرف تعبد ربنا كويس، هتعرف تخدم بلدك كويس، هتعمل كل حاجه كويس. روق بالك، بلاش تضغط على نفسك، بلاش تتحمل ما لا طاقة لك به. واتمنى بقى لو عجبكم الفيديو سبسكرايب للقناة ولايك للفيديو وشير لكل اصحابك اللي تعرفوا، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.